إن شاء الله بعد عمر طويل تروحون للآخرة، تلقون أمامكم ربع الحسين بالملايين وعشرات الملايين. هذا اللي منطي راسه في سبيل الحسين، هذا اللي منطي ايده في سبيل الحسين، هذا اللي منطي رجله في سبيل الحسين. نخاف أنا وأمثالي مع احترامي لكم أنه نخجل يوم القيامة، نقول إحنا هم كنا. شوف هواية قبلنا أكو، هواية أبدى منا، هواية أحسن من عندنا. أسأل الله أن يبقي هذه الختمة لكم، يستبقيها في ذرياتكم ونسلكم، يأتون من بعدكم يكونون على هذه الوتيرة وعلى هذا الأسلوب وفي خطى الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه. فقط وصيتي لكم، أبدأ من نفسي وأثني بكم وعبركم إلى سائر إخواني المؤمنين، ثلاثة وصايا. هذه وصايا نفس الإمام الحسين عليه السلام، ثلاث وصايا: إخلاص، اجتهاد، جهد في سبيل الإمام الحسين، أخلاق. إن شاء الله ثلاثتها موجودة عندكم، بس ممكن المزيد. لنفرض أخوة اثنين، أصدقاء اثنين، اشتركوا في عزاء الحسين عليه السلام، أو في مجلس الحسين عليه السلام، أو في زيارة الإمام الحسين. واحد شوية راسه يوجعه، الثاني لا، صاحي راسه ما يوجعه. هذا اللي راسه شوية يوجعه ثوابه أكيد راح أكثر يكون، اثنيناتهم جايين، بس هذا ويا شوية مشقة جاي. الأجر بقدر، هاي معروفة عندكم، بقدر المشقة. إذا لقيتم زايدة ناقصة في كل ما يرتبط بالإمام الحسين عليه السلام، هذا من فضل الله عليكم.